وحكاية الحراق اللي كلاه الذيب لقيته مرمي مسكين في الغابة، احكي لنا عليه شوية. هذاك شوف خويا عمار، والله غير شوف نقول لك حاجة، انا ما شفتوش، فهمني. كان الليل، كنت مع 5 تاع الصباح هكاك، فهمني. 5، 4 هكا، كنت نمشي في الليل، كنت نمشي tapis في الطريق، في ال tapis، فهمني. كنت شغل انا مانيش قادر في ال corps تاعي، كنت مانيش قادر بزاف، فهمني، كنت مريض ومنك، فهمني. فاهمك. كنت انا الوقت اللي نبغي نمشي فيه، نبغي نمشي الليل باش ندخل للطريق خويا، الطريق تاع الطوموبيلات، فهمني. نمشي à côté بلغاريا خالية، الناس اللي هاي تعرفها، الطريق تاع الطوموبيلات خويا. كي نشوف الضوء كيما هكا نقسم نتخبى، ياك غابات منا ومنك، فهمني، نرقد، المهم دير حل لعمرك باش ما واحد ما يشوفك، فهمني. المهم نمشي في الطريق، نمشي نمشي جوية 4:30 هكا 5، دخلت للغابه، مشيت شوية بعدت على الطريق منا، قلت نرقد شويه. جبت ال sacochage تاعي، ميكا تاعي، حطيت sac à dos يا خويا، جبتك تعرف خويا عندي، قلت لك عندي غير الكرموس وزيت الزيتون. كيفاش ندير؟ نجبد شوية كرموس، اربع حبات هكا، نجبد شوية زيت زيتون، ندير الكرموس في زيت الزيتون وناكل خويا. Vrai خويا، vrai الماكلة شابه خويا. ونصيحة كل حراق، دي غير الكرموس وزيت الزيتون، ما تدي والو. ايا خويا كليت خويا، جبدت الميكا، جبت sac à dos مع البرد ومنا ومشمخ. نقول لك حاجه، ما كاش نهار ما نفوتوش مشمخ، كل يوم مشمخ خويا، خاطر الويدان، المطر، فاهمني، الزجر. ايه جبت الميكا تاعي، دخلت فيها، رقدت خويا. صباح نوض normal، طبقت sacochage تاعي، نفضتو منا، درت sac à dos تاعي ومشيت. مشيت واحد même pas 50 متر، فاهمني. انا كان sacochage تاعي مشمخ، حتى نشوف sacochage واقف، فاهمني، واقف هكا محطوط واقف. مشيت عنده، نلقى السيد مسكين، والله يا عمار نلقى السيد طايح هكا، طايح كراع مكسل، ماكلينو شغل باغي غير العظام، ماكلينو الكلاب ومنها، فهمتني. اوه مسكين. اه وكراع الاخر مكمش وهو لاباس به. ما نقولكش ما شفتوش مليح، غير شوف نظره تاع خويا عمار، نظره تاع 2 دقائق مع ال choc، 2 دقائق خوك راح خويا. ما كاش اللي يقول لك ما نشوف هذا المنظر، عندك مش عارف شحال سمانه والله في الغابة، ماكش شايف حتى بنادم، تشوف هذا المنظر باش تقول لي نقعد وكذا ومنا، ما كاش كيفاه. صورتو، غير صورتو، ها ما على باليش واش كلام. شوف راني حطيت لك، شفت فيديو قبل راني حطيته في التيك توك، راك شتني باللي وحدي ومنا. ايه بعدين نحط ما شا نقول لك خويا، حاجة يضر منها قلبك، فاهمني. المهم انا sacochage تاعي مشمخ، sacochage تاعو جديد، ما بغيتش نهزو، خفت انايا، ماشي خفت، دوك انا بنادم عنده سمانه في الغابة وحده ومنا وكل شيء، وبعد تلقى بنادم ميت، شوية مش فهمتني. الله يبعد عليها كل مؤمن.